اقوى فزعه بالعالم. هنا جاي نمشي بالسيارة انا وزيكو، وفجاة طلع قدامنا squad كان منتظرنا ونوكوا زيكو، وانا راح اشرد حتى اريف زيكو، لكن تفاجأت انه ما ظل وقت اروح لل revive مال بوشنكي، وبنفس الوقت ما عندي سيارة، فاذا اريد اريف زيكو لازم اريفه بنص هذول ال squad وباسرع وقت. شوفوا شنو اللي راح يصير. هنا بشلي اول واحد بيهم وقدرت انوكه، وراح افنشه واطير بالطيران للسيارة، وشنو اللي يريد يصير خلي يصير، اهم شيء اريف زيكو. شوفوا، رحت على السيارة، راح يطلع بوجهي لاعب مباشرة. الحمد لله كنت مبدل مخزن مال M4. شوف، قدرت انوكه وعفته حتى ما فنشته. مباشرة اريد الحق اريف زيكو لان ما ظل وقت. انطلقت هناك وكان اكو اثنين، بس الحمد لله طلعوا مو اصدقاء، وراح يتواجهون بيناتهم وانا اجي واخذ ال fight. شوف، اجيت هنا، صرت جوا، مباشرة طلعت نوكته وراح اريف زيكو. اذا عندك صديق هيك يفزع لك، سوي له mention او دز له الفيديو وقل له الله لا يحرمنا منك ومن هيك فزعات. لك ماكو هيك يا ولد، القوة القوة.